بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. كل سنة وانتم طيبين، يا رب تكونوا بخير. داخل علينا العيد إن شاء الله، فحبينا نعمل ورود يا رب تعجبكم، تجملي بها البيت بدل ما تشتريها من بره. كل اللي هتعمليه ان انت هتجيبي ورق الفوم وتعملي منه زي ما انت شايفين الورود الجميلة دي، شكلها جميل وبتدي بهجة للإنسان ما تبص عليها كده الصبح. يلا بينا نشوف هنعملها ازاي. هنجيب الفوم بالمقص من كل واحدة وواحدة هنعمل سنتي، هنقيس الأول بالمسطرة سنتي بين كل واحدة وواحدة عشان نعمل الضفيرة. شايفين بالمسطرة، وهنسيب الجزء الأولاني اللي من ناحية فوق دوت مش هنقصه عشان يربط لنا الضفيرة ببعضها. هنعمل 3 أجزاء اهو، من كل جزء وجزء سنتي. وهنجيب المقص ونقص ال3 ما احنا شايفين، والمقص اهو ونقص ونيجي لغاية الطرف، ما ننهاش عشان عايزاها تبقى متماسكة عشان اقدر اعمل الضفيرة. وردة بسيطة وسهلة، مش هتتعبك في حاجة، هتعمليها بسرعة وتزيني البيت بتاعك في العيد. زي ما احنا شايفين اهو، لسه تالت ضفيرة، تالت اللي هو الجزء التالت. ونبدأ بقى زي ما انت شايفة اهو نعملها على شكل ضفيرة. طبعا كلنا عارفين الضفيرة لان هي ما عملنا ضفاير لأطفالنا او لإخواتنا زي ما احنا شايفين اهي. وبعدين اجيب الشمع، حتى لو ما عندكيش مسدس الشمع مجرد ان انت بتبقى جنبك ولاعة كده بسيطة هيلزقلك اللي انت عايزاه وبدون مسدس شمع. هنيجي على الطرف ونقفله بالشمع. ناس ما بتعملش بالشمع، في ناس عندها لزق، في لزق كده معين بيتباع برضو اهو. الشمعة اهي، وتقوم حاطة على طول، هتلزقلك على طول بدون مسدس شمع عشان تنهي الطرف بتاعها وتقدري تشتغلي. احنا شايفين اهو بالشمع بلزق الجزء الاخير عشان اقفل الضفيرة بتاعتنا، واقوم جاية بقى لفاها. خلاص هتبقى وردة معاكي وهتديك الشكل اللي انت عايزاه كوردة. هنلفها اهو. اعملي بقى كذا لون انت عايزاه، عايزة احمر، عايزة دي موف اهو، عايزة اخضر، عايزة اصفر. اعملي تشكيلة، اعملي فازة كبيرة ووردة بسيطة. وهنيجي بالشمعة برضو ونقفل الطرف الاخير من الوردة. بعد ما خلصنا الوردة زي ما انتوا شايفين، حابة تعملي الوان تانية اعملي. ادي اول وردة عملتها. هنعمل ضفيرة تانية باللون الاخضر. وهنعمل طبعا فرع للوردة، وهنعمل لها كمان ورق اخضر زي ورق الشجر زي ما انتوا عارفين. بنقسمه الاول بالقلم عشان نقدر نقص مظبوط. نص ورق الشجر زي ما انتوا شايفين، بس عملت الاول بالقلم
طبعا هنعمل فروع كمان. زي ما احنا شايفين اهي بنقسمها، نقسم الورق الشجر بتاعنا عشان يدي شكل حلو للوردة. بنبطنها طبعا. عملنا ورقتين وبعدين هنلزقهم زي ما احنا عارفين بالشمع زي ما وريتكم الطريقة. لو ما عندكيش مسدس شمع هنعمل زي ما انتوا شايفين، بنقوم جايبين الولاعة اي حاجة عندك وتلزقي بيها بالشمع بتاعك الورق الشجر، الورق بتاع الفروع. يعني بتتصرفي، هنحط واحدة ورقة من الناحية دي وورقة من الناحية دي، هتديلها شكل جميل للوردة. هتعملي ورد للعيد تزيني بالبيت، بيدي شكل حلو. عموما الورد بيدي بهجة كده للمكان. وبعدين نعمل وردة غيرها وغيرها، هنعمل كذا لون. طبعا عرفت الطريقة. هنعمل اللي هو الفرع الكبير الطويل، هعمله بايه؟ بالشيش طاووق اللي بتبقى عندك في البيت. وعندي لزق اخضر اهو، تجيبي سولوتيب بتاع الكهرباء او اي لزق اخضر عندك وتبدأي تلفيه على الشيش طاووق، هيديكي فرع جميل للوردة بتاعتك. واعمل غيرها واعمل غيرها. ديكي شفتوا الطريقة تبقى عاملة ازاي. كل اللي هنعمله هنطبقه في نفس الوردة التانية والتالتة. عملنا فروع وعملنا ايه؟ ورق شجر. وردة بسيطة. على الوردة دي هنطبقه برضو على لون تاني وليكن احمر اهي. نفس الطريقة زي ما عرفتكم اني بعمل. وشايفين عملت فازة بسيطة عبارة عن، عارفين انتوا طبعا الازازة من بتاعة اللبن بلاستيك، قصيتها وغلفتها زي ما انتوا شايفين وحطت لها ايه؟ الورد بتاعنا. عملت احمر وعملت موف، اي لون عايزة تحبيه اعمليه. اللي عملته هطبقه في وردة تالتة ولتكن مثلا لون روز. زي ما احنا شايفين هجيب نفس الحكاية واعمل الضفيرة. قصيت الضفيرة 3 اجزاء، من كل جزء وجزء سنتي. بعيدها وراكم تاني عشان اللي معرفش يتأكد منها. وبعدين بلف الضفيرة زي ما انتوا شايفين، وبعدين اعمل لها فروع شجر، ورق شجر وفرع طويل. نفس الحكاية اللي طبقتها في الورد اللي قبل كده هطبقه في الورد دي، واقوم حطاها في قلب الفازة واعمل لها من اهو. هتديني فازة جميلة متكاملة. وغلفت زي ما انتوا عارفين زي ما قلت لكم قبل كده ان انا جبت علبة عادية بتاعت لبن ورحت مفرغاها ونضفتها وحطت لها ايه؟ عملتها فازة وغلفتها بالفوم. وعملت وردة تالتة اهي صفرة. طبعا انتوا عارفين الشكل وعملناه ازاي، عشان كده سرعت الفيديو. بتمنى الفيديو يعجبكم، ولو وصلت معايا للنقطة دي ما تنسنيش في اللايك، اشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس على الكل عشان يوصلكم كل جديد من نوعات دود ابراهيم. بشكر كل اللي بيدخل عندي، بشكر كل اللي بيكتب لي تعليق ولو حتى بسيط، بشكر كل الدول اللي بتدخل عندي سواء من مصر او خارج مصر. والسلام عليكم ورحمة الله.
وبركاته.